السلام عليكم. فراسكم هاد الخميس لا والخميس الجاي غادي نصوموا ان شاء الله. ان شاء الله من دابا غادي نقول لكم رمضان كريم. اي واحد محتاج الماعن اللي غادي يبغي في رمضان، تنقول لكم جيو المحلات اواني شعيب. ال hachoir عندنا غير ب 130 درهم، واعره، كطحن الربيع، بصله، مطيشه، اللحم، اي حاجه. promotion في البرارد، ال plaque قرب يسالي. شوفوا معايا الجديد، شوف شوف شوف، عرفتي هادو كيفاش غادي يجيوكم في رمضان هادو. شوف، جبت درت لكم الكبار، انت الكبار 3 ب 99 درهم ماما، 3 ب 99 درهم. اللي كبر منها كاع ب 60 درهم، راه كدير 3000 ريال هادي، انا داير لها 60 درهم. شوفوا معايا الكبيرة دي عوض 4000 ريال انا داير لها 80 درهم. هيا 1600. الكبيرة كبيرة ديال 5000 ريال انا داير لها 99 درهم. الاخوان عافاكم، راه حلينا لكم فرع في سلا وقريبا غيتحلوا الفروع ديال اواني شعيب. كتبوا لي في التعاليق اش من مدينة كتمناو نحلوا لكم فيها اواني شعيب، اش من مدينة كتمناو. الاخوان كتبوا لي في التعاليق المدينة اللي كتمناو فيها. ال plaque ديال 16000 ريال اواني شعيب داير ليه 900، داير ليه 400، 399 درهم، 399 درهم 90 سنتيم. غيسالي ما بين الجمعة والسبت والحد وما غيبقاش. والله يرحم لكم الوالدين، هذه مهمة بغيت نقولها لكم. l'aspirateur غتسالي، عرفتي تنقطروا فيها باش نوفروها لكم هذا ال week-end. اللي جا السيمانة الجاية ما غيلقاش l'aspirateur. انا ما بغيتش حتى شي واحد يجي عندي نهار الاثنين ويقول لي شعيب بغينا l'aspirateur، حيت ما غتلقاهاش. l'aspirateur ب 199 درهم عوض 12000 ريال غتلقاها في محلات اواني شعيب الجمعة والسبت والحد فقط. كنحلو من 10 الصباح حتى ل 11 ديال الليل. عافاكم الاخوان، كتبوا لينا في التعاليق اش من مدينة كتمناو نحلوا اواني شعيب. ال blender ايتيمات بالكاس ديال العطريه، وعندي دوتشمان وعندي كرافت وعندي ليكسوس. الثمن ديال ايتيمات 170 درهم، ديال inox، موتور زوين بزاف. الاخوان راه المصداقية هي كل شيء، راه كيتقداو عندنا المئات والالاف ديال ال clients. راه لو ان السلعة ديالنا ماشي مزيانه غتلقاو تعليقات سلبية كثيره، ولكن الحمد لله الناس كيتقداو عندنا، عندنا سلعه زوينه. اللي بغى ال blender يكتب لينا في التعاليق ال blender، الثمن ديالها 199 درهم. هاد la vidéo من اواني شعيب، محل ديالنا في المدينة ورا بنك المغرب، حدا كره ارضية الرباط حسان، حدا باب الديوانه سلا، ملاصق مع محطة القطار سلا تابريكت. ها هي خويا البانيني، هادي راه الكبيره، راه عندي الصغيره، الصغيرة كدير غير 119 درهم. ها هي ديال بانيني وحده 119 درهم، الكبيرة 199 درهم. بانيني كبيرة جرانيت 199 درهم. بانيني شوية بزاف الناس قالوا لي كنتي كتقول لينا 299 درهم، علاش قلتي لينا دابا 349 درهم؟ هادي زيد على الاخرى ب 50 درهم، لان هادي la marque دوتشمان، les watts فيها طالعين و bonne qualité. شوفوا تبارك الله فيها 2000 ديال les watts. دوتشمان 349 درهم. عندنا هاد ال blender 149 درهم. عندنا الرزيزه ديال الشباكيه 99 درهم. عندي ال pack ديال المقله ب 130 درهم، غيسالي حتى هو الجمعة والسبت والحد. اللي بغى يستافد من العروض ديال اواني شعيب يجي عندنا في هاد 3 ايام. المحل ديالنا في البرنوصي ورا النيابة الرحمه، حدا ال terminus ديال الطوبيس 50، المحمدية en face مع المطاحن. يا خويا 130 درهم، اللي بغى فيها 380 درهم. شوفوا اللوينات اللي عندي، كلشي partager ال live. كتبوا لي اخوان اللي غيجي يتقدى غدا يكتب لي في التعاليق انا جاي. pack ديال الكاسرونه 180 درهم، ال mixeur 99 درهم، عندي la marque لوكسيوس، كرافت ب 99 درهم، ايتيمات كله inox 149 درهم، طحانه ديال العطريه professionnelle 349 درهم. عندي هاد الطحانه ديال العصير 199 درهم professionnelle، ولكن غتكون عندي غير الجمعة هادي، السبت والحد ما غتكونش عندي. ال pack ديال المعالق 20 درهم، المقله 24 سنتيم 99 درهم، الكاميله 24 سنتيم يعني كبيرة 99 درهم، 80 درهم مقراج ديال الضوء، 130 درهم ديال الزاج، كوكوطا 2 ايترو ونص 149 درهم، 3 ايترو 180 درهم. الشبيكه ديال الخبز الثمن ديالها غير 30 درهم. عافاكم الاخوان، راه ارخص محل في المغرب كيبيع لكم ال solde هو اواني شعيب. تخيلوا معايا هذا ال pack كامل ب 60 درهم، باقي عندي فيه، شوفوا شحال باقي عندي فيه. شوف شوف هادشي اللي هنايا هو اللي باقي، يعني اللي غادي يجي غدا الجمعة والسبت والحد غياخذ عندي هذا ال pack كامل ب 60 درهم. هذا ال pack كامل فيه 36 pièce، 599 درهم. شوفوا معايا هكا، 50 درهم اهو، 60 درهم، 70 درهم، 80، والكبيرة ديالها 99 درهم. عافاكم الاخوان، كاين عندي سلعه زوينة بزاف. بسرعة قبل ما نكمل معاكم ال panini وال hachoir وال aspirateur، غنوريكم واحد اللعيبة بسرعة وغنرجع بالزربه. يلاه جبناها وغتسالي في هذا ال week-end. هاك شوف، زيد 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 زيد. هاك 26 درهم، 26 درهم، 26 درهم، 26 درهم. ورجعوا من جديد، مبروك عليكم. اللي غيجي الجمعة والسبت والحد هو اللي غياخذ هاد الطبيصلات 26 درهم. يلا نشطوا ليا مع راساتكم، 26 درهم، 26 درهم. زيد ارا ليا هاد اللون هذا، 26 درهم، 26 درهم. ها هما هادو، هما 26 درهم، 26 درهم، 26 درهم، 26 درهم، 26 درهم، 26 درهم. وهاد الكبار هادو 5 درهم. يلا partagez ال live ونرجعوا معاكم السلعة الاساسية اللي غتحتاجوها في رمضان. عافاكم الاخوان، هاد البلاطو 99 درهم، ثلاثة ديال البلاطوات 130 درهم. واعرين واعرين هادو. اخوان، شكون اللي غيجي عندنا غدا ان شاء الله الجمعه؟ يكتب لي في التعاليق انا جاي، انا جاي. الاخوان، الناس اللي غيجيو عندي غدا اكتبوا لي في التعاليق انا جاي. اجيو تشوفوا، زيد شوفوا معايا ال air fryer. الاخوان، غتكون عندي الجمعة والسبت والحد. مع الاسف ال air fryer 6 ايترو ونص ما غتكونش عندي نهار الاثنين حيت غتسالي. stock اللي عندي كله عندي في المحل. اذا اللي خلاتها السيمانة الجاية غنقول ليه air fryer ديال 599 درهم ما بقاتش. كتبوا لي في التعاليق واضح، كلشي partager ال live ويكليكي على قلب. المحل ديالنا في المدينة ورا بنك المغرب، توصلوا حدا كره ارضيه، سولوا على اواني شعيب، البرنوصي ورا النيابه. l'aspirateur 199 درهم، الرحمة حدا ال terminus ديال 50. العجانه هيرمان 5 ايترو ب les accessoires كاملين الاخوان، فيها ثمن واعر، 599 درهم. شكون اللي غيجي غدا ياخذ عندي عجانه 1500 ديال les watts، 5 ايترو، qualité واعره، 599 درهم؟ عافاكم كلشي partager معنا ال live. ال air fryer 599 درهم. اللي غيجي غدا ياخذ ال air fryer يكتب لي ال air fryer في التعاليق. تبارك الله 3400 واحد كتفرج في ال live في التيك توك، تنقول لكم شكرا لكم. يلا يلا كلشي cliquer على الشاشه. الناس ديال التيك توك، اللي عنده شي ورده، اللي عنده شي قلب، يصيفطو باش يطلع لينا ال live. القلوبه ديالكم والوروده ديالكم كيطلعوا لينا ال live. وكتبوا لي في التعاليق good live. يلا كلشي الاخوان بسرعه. هكا 60 درهم، براد واعر. زيد الكبير 99 درهم، حتى هاد الموديل 60 درهم، الكبير 99 درهم. اللي غياخذ عندي غدا البرارد كتب لي البراد في التعاليق، تنبغي نشوف التعاليق ديالكم. هذا واعر هذا ما تزقلوش الاخوان. 60 درهم، الكبير 99 درهم، الترموسات جوج ب 99 درهم. شوفوا شحال واعرين، شوف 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 الترموسات شحال واعرين. شكرا هند، شكرا اي واحد كيصيفط لينا قلوبه الورد، شكرا لكم باش يطلع ال live الاخوان. 99 درهم، 60 درهم، ال hachoir 130 درهم، 3 ايترو 149 درهم، جوج كيسان 199 درهم، 3 ايترو جوج كيسان 130 درهم. السوبيرا المذهبه 199 درهم. هاك اخويا، ها هو، شوف شوف شوف، 20 درهم، 3 ب 99 درهم. شوفوا الكبار، ثلاثة تا هما ب 99 درهم. هذا الموديل هذا 60 درهم، 80 درهم، 99 درهم. الاخوان، يلا كلشي كلشي partager لينا ال live. اللي عنده شي سؤال يكتبوا لي في التعاليق باش نقرا التعاليق ديالكم كامله. Air fryer 599، 12 لتر 609، 10 لتر 699 و12 لتر 749. ارخص محل في المغرب كيبيع لكم ال air fryer. اخوان، ال air fryer، نقول لكم شنو اللي غيسالي: ال air fryer والعجانه و l'aspirateur، هادو غيساليو في هاد ال week-end. ال air fryer و l'aspirateur والعجانه غيساليو. الله يرحم لكم الوالدين، كنتمنى انكم تركزوا معايا. ما بغيت حتى واحد يجي عندي السيمانة الجاية ونقول ليه ال air fryer سالات، ونقول ليه l'aspirateur سالات، ونقول ليه العجانه سالات ويتقلق منا. كلشي partager ال live الاخوان، كلشي. ال blender 170 درهم، inox 199 درهم، ايتيمات عندي. ال blender الوحش 180 درهم بالكاس ديال العطريه. ما تجيش. صافي. عندنا الجون. عطينا خويا كوكوطا ايت، عطينا خويا كوكوطا تيتانيك. كوكوطا تيتانيك 299 درهم، 3 ايترو، واعرة واعره. الا بغيتي كوكوطا واعرة غتشري كوكوطا تيتانيك. كوكوطا تيتانيك 299 درهم. شكون اللي غيجي ياخذ كوكوطا تيتانيك يكتب لي في التعاليق تيتانيك. كوكوطا تيتانيك هذه، واش عافاكم اللي يلاه متزوجة وباقا باديه في الحياة تسول ماماها على la marque SEB. قولي ليها ماما، خالتي، جارتي، قولي ليها كي دايرة la marque SEB. La marque SEB هي اللي كانت قديمة في المغرب. La marque تيتانيك راه نفس la qualité، نفس القالب، نفس الخدمه، نفس كل شيء. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. La marque تيتانيك راه هي الكوكوطه اللي كانت قديمة سميتها SEB، ماشي نفس الشركة ولكن نفس الجودة ونفس القالب. 299 درهم وانت غادي طالع. 8 ايترو 430 درهم. المحل ديالنا في المدينه، ورا بنك المغرب، حدا كره ارضيه، البرنوصي، خلف النيابه، الرحمه، حدا ال terminus ديال الطوبيس 50، المحمدية en face مع المطاحن. المحل ديال الجوطيه مازال فيه الماعن ولكن ما فيش هادشي كامل اللي كتشوفوا. اللي في المحمدية يمشي للمحل اللي en face مع المطاحن ومع ليديك. بالنسبة للناس اللي كيسولونا في التعاليق على الفرع ديال القريعه، راه سديناه، ما بقاش عندنا، حيت في الصباح وصلني واحد ال commentaire، انا كنجاوبكم دابا. الفرع ديال القريعه ما بقاش عندنا. اي واحد كيمشي كيقلب على هاد les promotions راه كيمشي غير مسخسخ، حيت اغلبية ديال السلعة اللي كتشوفوا هنا ما غتلقاوهاش. اذا حتى واحد ما يبقى يصيفط لي الميساجات، ما كنبغيش نسكرينيهم ونحطهم. الله يخليكم، الفرع ديال القريعه ما بقاش عندنا. الفروع ديالنا هي المدينة والبرنوصي والرحمه، المحمديه، الرباط المنال، وحسان حدا باب الديوانه، وسلا تابريكت ملاصقين مع محطة القطار سلا تابريكت. وعندنا واحد الفرع صغير في الحي المحمدي، في الطلعة ديال القيصريه. الناس اللي كيعرفوا يمشيو ليه، واللي ما تيعرفوش يجيو للفرع ديال المدينة ولا يطلعوا للبرنوصي. عافاكم الاخوان، شكون اللي غادي يجي عندي غدا؟ الغدا الجمعه، بغيت نشوف الناس اللي غيجيو غدا الجمعه. شكون اللي باقي ما تقداش السلعة ديال رمضان؟ هانت الاخوان، هاد القصريه هادي راه باقي عندي فيها غير شي 30 بياسه. اللي غيجي غدا الجمعة والسبت غياخذها. ها هي الثمن ديالها 30 درهم، ها هي 30 درهم عواد 100 درهم. قصريه كبيرة ذهبية غتاخذوها ب 30 درهم. الكيسان 60 درهم، 12 100 ريال، 12 كاس ب 60 درهم، 60 درهم، 60 درهم، 60 درهم، 50 درهم، 60 درهم، 80 درهم، 50 درهم، 70 درهم، 80 درهم، 99 درهم، 599 درهم، 36 بياسه 60 درهم كلهم، 499 درهم، 20 يترو الفران، 40 يترو 699 درهم، 40 يترو، وهذا 20 يترو 130 درهم. ثلاثة ديال البلاطوات واعره، راه قربوا يساليو، 99 درهم. هذا ديال الغاز ديال البوطه 399 درهم. ال plaque قرب يسالي، الجمعة والسبت والحد و bye bye. ال plaque 399 درهم، البرمة 180 درهم، 4 ايترو، 6 ايترو 199 درهم. شكون اللي غيجي غدا ياخذ البرمة؟ كديروا la livraison؟ لا، خدمة التوصيل متوقفه هاد الايامات، ما غنرجعوها حتى لرمضان. اي واحد ساكن في برشيد ولا سطات ولا مراكش ولا جديدة وبغيتي تتقدى غتجي عندنا للدار البيضاء، اواني شعيب كازا في المدينه، ورا كره ارضيه. بالنسبة للفرع ديالنا اللي كاين في الرباط، الا بغيتي تجيو للرباط حنا ملاصقين مع باب الديوانه. سولوا غير على صومعه حسان، توصلوا لصومعه حسان، تمشاو شوية تلقاو المحل ديالكم على يديكم اليمين. سلا ملاصق مع محطة القطار سلا تابريكس. البراد فيه promotion 60 درهم والكبير 99 درهم. شكون اللي غيجي ياخذ عندي البراد غدا؟ ترموسات 99 درهم، qualité واعره. المبخره 199 درهم. ال hachoir 2603 اترو 149 درهم. اللي بغى جوج كيسان 199 درهم 3 اترو. عندي الجودة الاخوان، شو عقلوا لي على التسمية هذه وسولوا على راسكم. هيا ارف انت، هيا دوتشمان، دوتشمان الاخوان، عقلوا مزيان مني تنقول لكم. hachoir 3 اترو جوج كيسان دوتشمان 199 درهم و tactile من الفوق. كنستاهل انكم تقولوا لي شكرا اواني شعيب، وكنستاهل انكم تعطيونا دعوه زوينة على هاد التضحية اللي كنديروا معاكم باش كنعطيكم الاثمنه بارخص الثمن. راه حنا الحمد لله وصلنا لواحد الشهرة اللي نقدروا نبيعوا السلعة باش ما بغينا وغنبيعوا ونشريو مع ال client. ولكن لا، ماشي هو هذا ال concept ديالنا وماشي هو هذا المبادئ ديالنا. الناس اللي طلعونا بفضل الله سبحانه وتعالى غنبقاو معاكم fidèles رغم الضغوطات والحروب وبزاف ديال الحوايج. ما تنبغيش ندخل في هاد les détails، ولكن تنأكد لكم راه اي commentaire سلبي قريتو في شي بلاصة ما كيأثرش عليا، لانه بزاف الناس كيبغيونا وبزاف الناس فرحانين وكيعجبهم الحال. يا ما بعنا قرعه ب 10 دراهم، هي قرعه ب1000. عرفتي المراة ملي كتجي تاخذ عندك قرعه ب 10 دراهم كتطلع فرحانه. هذا هو المهم عندي. راه كتوصل لواحد الوقيته اللي ما كيبقاوش يهمك الفلوس بقدر ما انك كتهمك انك تفرح المراة المغربيه. تنهضر على راسي انا، ما تنبغيش نحلف بالله باش ما نبقاش نتسمى انني كنحلف وداك الشيء، ولكن اكدوا لي كنهضر معكم بقلب صادق انه تيهمنا اننا نكونوا فرحانين مع الناس اكثر ما اننا نربحوا. راه بعض المرات كتجينا فرصة نبيعوا شي حوايج بثمن طالع وغتشريوهم وما تنبغيوش، تنقولوا لا، ماشي هو هذا ال concept ديال اواني شعيب. ال concept ديال اواني شعيب هو انه حتى هذاك اللي ما عندوش يشري، هذاك اللي مسكين، هذيك المراة البسيطة حتى هي تجي تشري المواعن. وهذا الشيء كنديروا فيه effort كبير، كناخذوا بثمن هابط وحنا كنربحوا شوية باش نوصلوها للمستهلك صغير بثمن زوين. دعيو معانا، قولوا لينا شكرا. فين ما يبان لكم شي commentaire سلبي دافعوا علينا، واخا ما كيهموناش التعاليق السلبية اللي كتكون اغلبية ديالها كذوب، ولكن تنبغيو نقراو كلمة طيبة وزوينه. شكرا لكم بزاف على المتابعه، مرحبا بكم، كنتم مباشرة مع اواني شعيب. مرة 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 كنهضر معكم من قلبي، وراه نتوما كتشوف الهضرة ملي كتكونوا من القلب راه كتوصل. لو كنت كنكذب عليكم غتحسوا بيا انني تنكذب عليكم، ولو كنت نهضر من قلبي وصادق، الكلام الصادق ديما كيوصل للناس. وانا متاكد ان الهضرة ديالي وصلتكم لانها صادقة ونابعه من القلب وبصدق. دائما اجدد الترحاب، انتم الان مباشرة من ارخص محل في المغرب كيبيع لكم ال solde، هو اواني شعيب. اي واحد بغى يتقدى سلعه ديال رمضان يقصدنا، راه عندنا ال solde في ال air fryer، ال solde في l'aspirateur، ال solde في ال blender، ال solde في البانيني، اثمنه زوينة. شوفوا معايا هذا ال pack، هذا هو pack فيه 16 البياسه، 16 البياسه، العواشق والفرشيطات والماس، والعواشق فيهم الكبار والصغار، 20 درهم، 400 ريال. هاد الثمن ما غتلقاوش بلاصة واحدة اخرى. الله يخليكم الاخوان، ال plaque غتسالي في هاد اليومين، الجمعة والسبت والحد. الاخوان شكون اللي غيجي عندنا الجمعة يكتب لينا الجمعة في التعاليق، ولا غيجي عندنا السبت يكتب لينا السبت في التعاليق، ولا غيجي عندنا الحد يكتب لينا الحد في التعاليق. غير غنعاود ناكد لكم، ال plaque غتسالي 399 درهم، هذه ب 20 درهم غتسالي، l'aspirateur ب 199 درهم غتسالي، الكوكوطه ب 149 درهم غتسالي، العجانه 599 درهم غتسالي، ال air fryer ايتيمات 6 ايترو ونص. ب 600، ب 599 درهم غتسالي. علاش ما قلتش لكم الترموسات غيساليو؟ علاش ما قلتش لكم براد غيسالي؟ حيت عارفو كاين. علاش ما قلتش لكم ال blender غتسالي؟ هادشي اللي قلت لكم دابا، ال panier، العجانه و l'aspirateur غيساليو. الله يخليكم، اللي بغى l'aspirateur ب 199 درهم يجي دابا، حيت الا ما خديتهاش عند اواني شعيب بالثمن غتزاد عليك 100 درهم ولا 150 درهم ولا شي حاجة كثيره. جي قصد محلات اواني شعيب. شكرا لكم. اللي عنده شي قلب ولا عنده شي ورده يصيفط علينا. اخوان، كنعاود نفكركم مرة مره، القرعة ديال 10 دراهم راه مازال كاينه. ها هي القرعة ديال 10 دراهم مازال كاينه، حتى هذه ب 10 دراهم مازال كاينه. شوف، هادو هما اللي قلت لكم 6 ب 20 درهم، راه رجعوا من جديد. هادو راه كيحماقوا عليهم الناس، راه ما غيكونوش هادو، غيكونوا عندي غير الجمعة والسبت والحد. هما 6 ب 20 درهم، هما 6 ب 20 درهم الاخوان. هادو 3 ب 25 درهم، شوف معايا. وهادو تا هما 6 ب 400 ريال. كاين عندي سلعه زوينة بزاف صراحه، ال panini، ال hachoir، ال air fryer. شكرا لكم بزاف على المتابعه، ما سخيناش بكم. الناس ديال تيك توك بقاو معايا، مازال مستمر معكم في ال live. غادي نخليو غير الناس ديال الفيسبوك. الكوكوطا كاينه فيها ثمن واعر، الكروسه 149 درهم تبارك الله، كل من هنايا الومنيوم. راه كاينه هذه كدير غير 99 درهم. شو بقاو معايا الاخوان عافاكم. العجانه، ال panini، ال hachoir، شوفوا ال mini four 199 درهم غيسالي في هاد اليومين. الكوكوطا، ال blender 170 درهم، ايتيمات، كاس ديال الزاج inox، ال blender، ال panini، ال hachoir، كلشي ناقصين ليه في الثمن عافاكم. موعدنا غدا الجمعة والسبت والأحد، غيكونوا عروض زوينة، غنحلوا من 10 الصباح حتى ل 11 ديال الليل. العجانة فيها ال solde، l'aspirateur فيها ال solde، الفران فيه ال solde، ال panini فيها ال solde. ال panini 199 درهم عافاكم. اللي بغى ياخذ ال panini راه غتحتاجوها، غادي تسخني فيها المسمن، غتشوي فيها الكفتة، غطيبي فيها تسخني فيها الخبز، اي حاجة. هي 199 درهم عافاكم. الناس اللي غيجيو عندنا من برشيد وسطات ومراكش مرحبا بكم. الفروع ديالنا سمعوها مزيان، المدينة ورا بنك المغرب، الا وصلتي حدا البرنس اللي قلتي لي اواني شعيب وراك المحل. برنوصي ورا النيابة، الرحمة حدا ال terminus ديال الطوبيس 50. الفرع ديالنا في المحمدية en face مع المطاحن، المحمدية en face مع ليديك. المحل اللي كان عندنا في الجوطيه مازال فيه الماعن، ولكن ما غتلقاوش فيه هاد les soldes كاملين، وتقدروا بعض المرات تلقاو شي ثمن زايد. علاش كنقول لكم تبعوا داكشي اللي كنقول لكم في ال live؟ اللي بغى ال solde ديال اواني شعيب يمشي للفرع اللي كاين في الحسن الثاني en face مع ليديك، en face مع المطاحن، واللي قريب la gare ديال المحمدية. الرباط ديالنا عندنا المنال حدا سناك انس، حسان حدا باب الديوانه، وسلا ملاصق مع محطة القطار سلا تبريكس. شكرا لكم على المتابعة. ال plaque غيسالي 399 درهم، الله يرحم لكم الوالدين. ال plaque غيسالي، ال air fryer، العجانه، ال air fryer 5 ايترو غتسالي، ها هي 599 درهم. الله يرضي عليكم، الله يرحم لكم الوالدين. راه تيوقع علاش كنطلب فيكم؟ الناس كيشوفوا ال live وكيخليو حتى السيمانة الجاية، كيجيو كيلقاو السلعة سالات كيكعاو. دابا راه شحال من وحده غتجي تقلب على الزياته ما غتلقاهاش، غتبدا علينا كتكذبوا. انا الزياته قلت لكم سالات، حتى واحد ما يجي على قبل الزياته ب 20 درهم، الزياته ب 400 سالات عافاكم. القرعة ديال 100 ريال سالات، راه السلعة ما يمكنش يخليوها، راه تبارك الله الناس كتجي كتقدى. دابا كاينه l'aspirateur، العجانه، الفران، البراريد، المقالي، الكوكوطات، الكاسرونات، ال panini، ال chariot، الكيسان، الفران، كل شيء كاين. شكرا لكم على المتابعة، مرحبا بكم. كنتم مباشرة مع اواني شعيب، وما تنساوش ال plaque ب 399 درهم غيسالي، وما تنساوش ليا هادو، شوف فيهم ثمن واعر هكا، هادو. بلاتي، بقاو معايا.